هاد النهار غادي يقضيو بين المطارات. نص ديال النهار غادي يمشي بالمطار ديال بلجيكا، والنص الاخر ديال النهار غادي يمشي في مطار ديال دولة اوروبية اخرى. بقاو معنا باش تعرفوا شنو غادي يصرى. يو صباح الخير عليكم خوت، نتمنى كاع تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. خوتي جا البيس غادي يهرب علينا، سير هكا غادي يمشي هاد النهار الخوت. المهم رانا وصلنا للمطار والكعطابه هو كلشي زاهي معنا الخوت هاد النهار. راه حنا هودنا من الاوتوبوس، الناس حتى هما راهم غاديين، كل واحد مسافر للبلاد. كاين شحال من étage، هذا l'étage اللي رانا فيه، هذا اللي غادي يوصلوا وهذا اللي غادي يقلعوا. هذا هو l'étage اللي خاص بينا. نوطاو هنايا على هاد la bouton هادي وهي فتحت، وغير بوحدي الخوت انا في هاد l'ascenseur. امتى غادي يكون ال check-in، امتى غادي نحطو la valise، امتى غادي نفاليديو ونركبو، كلش تعرفه هنا. هذا غير ال check-in صافي الخوت. ما عرفتش غادي يبانو لكم. المهم ها هما الطيارات لهيه. مع ما درتش الريحة هاد الصباح، ما قدناش الوقت، انا نديرو بديالهم. هادي ديال الرجال pour homme، هادي نجربوها. لا لا ريحتها زينة الخوت. شحال دايرة؟ 71 اورو الخوت. خوت انا يمكن خاصني نمشي هاد المحل ديال ال électronique، les caméras دايرين هنا. بحال مثلا الا كنت اوروبي تخلص 369، ما كنتش اوروبي تخلص غير 304. عندك passeport مغربي استغلو ما تخلصش كما يخلصوا الاوروبيين. انا عمر جربت ستاربكس الخوت، عمركم شفتوا شي قهوة فيها ايوا ستاربكس فيها التور الخوت. ما كاين غير 5 اورو تلقى الدونات الخوت ب 4 اورو. What is the cheapest one here? The cheapest coffee we have, it's €3. Coffee with milk? No, without milk. You can have the milk here for free. The sizes with the same No, it's price? the same price. It's when you go higher, you go higher. The small one, the Yes, cheapest exactly. one. Thank you. الخوت ناشطة ناشطة زاهية القضية 3 اورو الخوت. 3 اورو ونص. بعد ما فطرنا جا الوقت باش نرتاحوا بلا ما جات الطيارة، وخاصنا بلاصة نعسو فيها، ولكن ما عندناش فلوس لوطيل. غادي نقلبوا على شي بلاصة ممكن نعسو فيها وما يجريوش من مورانا. شوف الناس جالسين هنا ب les PC ديالهم وسائل. كلش ناشط الخوت، الناس مرتاحة. اخيرا لقيت الخوت واحد الدويره غادي نسكنوا فيها. المهم اجيو تشوفوا الدار ديال الوجدي الجديدة. حمراء مدورة كي شي تفاحة في الوسط، ولكن اخوتي مريحه بزاف. هو شي واحد شافر لهم الخوت شي ريحه. غير باش نوصلوا للوجهه ديالنا نص نهار غادي نمشي، وكي نوصلوا للوجهه ديالنا ان شاء الله ها هو شي واحد شافر شي ريحه اخرى. واخوتي ما بغاوش يحشموا هادو والو. ويلك خوت. وباش نوصلوا للوجهه ديالنا تما عاود خاصنا واحد السويعه ديال ال check-in وستنا الفاليزه ديالك. عاود اخوتي ندبروا ما ناكلو وندبروا فين نرتاحوا تما. المهم الخوت نهار في المطارات. خوتي ضربتها بواحد النعسه، نسيت راسي ونسيت ال vol. المهم اخوت وصلنا l'étape التالية، هاد ال A 53 هي اللي غادي نركبوا منها الخوت. راكم تشوفوا راه كاين بزاف الناس، بزاف بزاف ما يمكنش، ولكن الخوت ما عندنا ما نديرو، نصبروا. التحدي ديالنا راه ساهل هنايا في هذا النص ديال المطار، اما النص في المطار الاخر هذيك هي اللي شوية صعيب. اما هنايا الماكلة كليناها باقل ثمن اللي هي 3 اورو ونص، زائد البلاصة قلبنا فين نعسو، لقينا واحد البلاصة نعسو فيها. زائد دروك لقيت بلاصة اخرى ممكن ترتاح فيها. شوف هاد المناظر، يوم كامل بين المطارات. كملت المونتاج ديال الفيديو اللي فات ديال التحدي يوم كامل ب 100 درهم في بلجيكا. غادي نجمع ال PC وغادي نمشيو حيت طيارتنا جات. انا عاد في هذا الممر، هذاك تسميه الممر الشرفي. المهم عشنا المغامرة في هذا المطار هذا، قضينا نص النهار. الوجهة ديالنا والمطار الاخر خصنا نقضيو فيه نص النهار الاخر. زاهي. And two doors at the back. عطشت الخوت ولقينا عندي غير 10 اورو، وهما قرعه ديال الماء وحده دايرة 4 اورو الخوت، والله ما نشريو. انا الخوت كما راكم تشوفوا اخر واحد في هاد الطيارة هذه. I am the last one، انا اللي بقيت تالي فيهم باش نصور على خاطري. Goodbye. Bye bye. وشو الناس ظريفة معاك، القضية خاوية، وحتى الشيفور ها هو معاهم. Goodbye, thank you. Bye. Yeah. والناس ناشطة، الناس ضاحكة. وصلنا لهاد البلاد السعيدة. هاد البلاد اخوتي معاك نوصلها كنحس براسي وصلت للبلاصة اللي زدت فيها، مع كثرة التجارب اللي عشتهم فيها والناس الزينين اللي عرفت. رانا تابعين هاد الناس فين ما مشاو رانا معاهم، في نفس الوقت رانا متبعين بدوك ال banners قال لك recogida equipajes. ودروك تخيلوا معايا خوتي التحدي ديال انك تعيش النهار كامل بين المطارات والطيائر، التحدي ديال انك تلقى الفاليزه ديالك. كلش اللي كانوا راكبين معايا في الطيارة عندهم نفس المشكل ومازال ما فات ال bagage ديالهم من تما. Donc الخوت امور حد الان كتبشر بالخير، الا مشات لي الفاليزه راه مشات لنا كاملين ماشي واصلا المهمين اخوتي هنا دائما عقلوا على هاد القضية الخوت، دائما الحوايج المهمين في ال cartable اللي كتطلعوه معاكم من الطيارة. الحمد لله لقينا الفاليزه ديالنا وجلست شارجت الكاميرا والتليفون ديالي كانوا كملوا لي الخوت. والدرك خاصنا ندبروا على ما ناكلوا، راه ملي فطرنا الصباح داك الفطور ديال ستاربكس ما وليتش كليت، وباقي لنا 6 اورو ونص من 10 اورو. ما عرفتش واش غادي نلقاو شي حاجة بهذا الثمن وتقدر تشبعنا وتكون حلال في هذا المطار. شوفوا الخوت دروك راه 6:30 الخوت، راه ما قلنا ساعة ونص ونكملوا نهار كامل في المطارات والطياير والروينة والفاليزة مشات. بالتالي لقيناها الحمد لله اخوتي. الواحد ما يقنطش، دائما يسول يقلب حتى يلقى. مع هاد الدروس صونالي واحد خونا يا اخي فين راك؟ فين؟ اين بلاد؟ الجزائر ولا المغرب؟ دار اللي هي في المغرب ها. ايه اين مدينة؟ هاي في طنجة. مزيان، مريقلة مريقلة خويا، وحتى هو راه يلونسي بزاف الخوت. الله نشوفوا الخوت واش كاين هنايا. منيو 17 اورو الخوت، 17 14 14. نشوفوا واش كاينه شي حاجة خوتي رخيصة. و 19 16 هنا كلش غالي. غادي نشوفوا هذا واش يدير لنا شي salade بشي ثمن مزيان. Voilà, ¿cuál es el precio de ensaladas con 10,95. 10,95. 10 6 50 Ensalada. Ensalada. ¿No? ¿Más barato? Sí, abajo. Abajo. Muchas gracias hermano. واخوتي ما كانش شي حاجة حلال بداك الثمن. قال لي قبل ما نمشي هود لتحت، انا غادي تلقى لتحت كلش رخيص. كنظن يمكن ديك ال resto ممكن تكون عندها شي حاجة رخيصة. حطوا هادي هنايا بلا هنا الثلاجة. كاين هادي شحال خوت دايرة هادي؟ 3.55. Hola. Croissant Con chocolate. Con chocolate. ¿Eso también? Sí. Ah, eso no te lo he visto. Ahora sí. Gracias. Sí. Hola. Hola, mira. دينا واحد الكرواسون هنايا، وهذه في ال total عطاتنا 6 اورو الخوت في المطار، حيت المطار خوتي غالي بزاف. هذا هو اصعب سفر جربته في حياتي. اخيرا الخوت الحرية، الحياة زينة الخوت، ما تقنطوش. بعد ما كملنا نهار كامل بين المطارات والطياير والفاليزه مشات ودبر على الماكلة وغير 10 اورو، خرجنا الحمد لله للواقع وكمل التحدي ديالنا. ايوا جا عندنا خونا مروان. ما تنساوش واحد like و follow، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله، وبسلامه. Aquí hay mucha gente.